مع هذا الشيء عندهم هذه الكسره فهي بحال الحرشه ديالنا تقريبا. هادو المحاجب بحال الملوي معمر ديالنا كامل غادي تجرب. هذا والله الا نسيت سميتو، ولكن وقيلا عندي في فيديو. المهم فيه الفرماج وكذا معمر، فهو بحال الملوي معمر. كاين هاد الكسرة هادي ولكن بالشعير بالزرع والبنان اللي تيقول لك ما كاينش بنانه تبارك الله. شو قداش، شو البنان قداش، انت قول تبارك الله. والله الا ناضي. انا كنت نشوف بحال هكا قلت صار داك اللي تيكون بالصوص. الله. حنا دابا باش غادي نبداو، اول حاجة نشوفوا هادي اللي فيها الفرماج ياك. شوفوا هادي المهم شكشوكه بالجبن. فشكشوكه كما شفتوا في الفيديو هي هذيك بحال قلتي تقريبا بحال تكتوكه ديال الشكشوكه، donc فيها بصله وماذا، donc بصله وكذا وفرماج. بصله بنينه. نوضعها جانبا. هنا عندنا المحاجب هادو ملوي بحال قلتي معمر، بحال ديالنا النيت تماما. وصفه وحده كدور، اسماء تختلف ولكن راه نفس المحتوى. نشوفوا هذا جاني فهمتي شوية رطب، راه دابا بدا تيقصاح. من الصباح كان شوية رطب، الصباح كان شوية رطب. بحال الحرشه ديالنا، حرشه رقيقه، نفس بحال قلتي حرشه شوية قاصحة. كنظن ما يكونش فيها قد داكشي اللي كنديرو ديال الزيت. عندنا هادي هانتوما الصباح راه كانت تقريبا بحال هكا. هذيك ها هي. الدمشه وجا. هاد الزرع ما عجبتنيش بزاف، فيها واحد شوية الحموضة. حموضه كتعجبني بحال اللي كتكون في الخبز ولا شي حاجة، ولكن ما عجبتنيش انا في الحرشه. فهذا داير بحال فهمتي واقيلا تخمرات، فهمتي بحال ديك الحموضة ديال داك الخبز اللي كنصاوب وكيكون الخبز شوية حامض. هي كما قلت لكم كتعجبني في الخبز، ولكن الحرشه ماشي داكشي اللي كنتسنى منها. الخبز ملي كضربو مع شي حاجة وتكون سخون يا سلام. المهم not bad جميل. donc باش نحط لكم هذا بالرجوله، انا fan ديال الحرشه، ولكن زعما الكسرة normalement تكون سخونة ومع اتاي تجي ناضيه، ولكن هذا بالرجوله ال top. الفرماج والشكشوكه اللي هنا ناضي. المركز الثاني كيجينا هذا المحاجب، عاد هذا وما نعرف. المهم انا دابا حاليا هادشي اللي عطاني هذا وهذا بالرجوله زعما ما نشريهمش. هادي وهادي نقدر ندوزهم صراحة، واخا هكاك زعما هادي مدسمه، ماشي مدسمه فالناس، ولكن زعما فهمتي كتبان عامرة. دابا المعقول هذا غيفكرني في الصغر. يد قريب الصراحة لدانون على جيرفي. الناس غيفهموني، الناس القدام غيفهموا جيرفي. فشوية صراحة بحال فهمتي بحال قلتي دانون اكثر ما هو fromage frais. المهم باش تعرفوا fromage frais فهو بحال هذا. كان شحال هادي كان petit suisse، وكان بحال هذا، كنت كنعقل عليه في الصغر، كنت كنعطيه صليه. ها انتم يبان لكم ال consistance. شوفوا هذا ملي غنهزو، شتي هذا جبن. الله حتى petit suisse نيشان. نشوف هاد الحكيك شحال فيه، 30 غرام. عندك 30 غرام في الدار، تيدير شي 15 ريال ولا ما نعرف، قلتي جوج ب 30 ريال. هذا وقيلا تيدير شي 70 ريال. هانتوما باش تفهموا. ولكن عرفتي هذا ولا عرفتي هذا كي غيجي مع ونشوف مع الحرشه العادية. لا صناديق كسرة بحال قلتي الخبز محرشن. والله ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن هذه ما انت هذا تقول لي على سلامتك. اول حاجة غنضرب فيها بروتين زعما من غير هذاك شنو ضربت شطيطحه، بديت كنشبع الحمد لله. المهم هاد light هذا نجربوه نشوف واش بحال لينيا. ناري ما يمكنش. عرفتي انا اصلا كيعجبني هاد les fruits rouges، framboise، توت، ليغ، ما يمكنش. ومجهد، عرفتي فيه داك المذاق ديالهم زعما مجهد. الله يا سلام. هذا بالرجوله هذا زوين، ماشي غير غندوقو، ولكن ها هو ديال الثومه. نشوف. والله صار شنو انت راه خصك تشم الصوص هذا الصراحة ماشي ديال الماكلة، هذا وقيلا راه كيطيبوا به، ولكن راه شبعان بروتين وجبن طازج. غيكونوا تيديروا في شي لعيبة في الخبز ولا شي، هذا راه ديال الخبز. والله سيدي شتي هذا الناس يندوقوا بعدا بوحدو تحيده ضامت البنه هادي والله. عرفتي المذاق اللي فكرني فاش الناس اللي كيعرفوا المدهوصه ولا الرفيسه ولا تكونوا كتقولوا لا، الناس اغلبية في الاخر تيديروا واحد الثومه لداخل كطيب. عرفتي ملي كتمص هذيك الثومه داك الجهد اللي فيها مع المذاق ديال المرقه، والله حتى هو ملي كاين الرفيسه ديال الدجاج والله تضامت البنه ديال الرفيسه ديال الدجاج بالثوم. يا سلام، تخيل اصاحبي 7 غرام ديال البروتين نتوما. نشدو هذا، شبعت والله الا شبعت، ولكن نكمل نشوف هذا ال mix هذا كيجي. الشباب هاد نعطي اخر فرصة. ولا تفكرني في داك الخبز اللي كنت صاوب، واحد الخبز واحد المرة خليته بغيت ندير واحد التجربة sourdough وخليته يحمر شي 3 ايام وبغيت نتمجهد وخرج لي بحالك، واني كليته حيت جا فهمتي. غير ما تسناش بانه خبز ولا ما ديرش بالك بان لقيتي في عقلك الخبز يجيك تقول ماشي خبز، كي اللي جبتي في عقلك شي حاجة اخرى غتقول هي. ايوا الحمد لله خلاص. ها هو شريت واحد جوج ستيكات غنضربهم حيت ما ضربتش بروتين، donc 400 غرام ديال اللحم غنضربهم وقيله بالليل. الحمد لله الحمد لله. والبيض، البيض داير درهم 20 دينار تقريبا، ولكن اللحم اللي غالي جاني 2400 ستيك، والكفته حتى هي 2300. اللحم الحمر عندهم غالي، الدجاج رخاص، الدجاجة كبيرة، الدجاجة كاملة complète مشوية قال لي 1000 ريال، زعما 1000 دينار هي 1000 ريال. ديت اوه فكرة ناضيه هذه. تخيل بان تقدر دجاجه ترى والله سالهبله بالرجوله. الحليب حليب اش غنتسنى كاع، اش غيكون حليب خفيف ليني، اش غاد ما عرفتش كنضرب وكنقول ما عرف كي غيكون حليب le lait c'est le lait. ممكن هذا نتيستي نضربها شوية بعدا فهمتي. بحال دابا انا خارج برا، تخيل انا عرفتي في صغري اش كنت كندير الحليب، ما يمكنش كنت كنرجع من الدار اول حاجة ما كنشربش الماء، كنحل الثلاجة كنهز نص لتر د الحليب، اول حاجة كنشرب نص لتر د الحليب، عاد كنفكر شنو غندير. هذا انا راجع للدار في الصغر نشوف شتي وصافي. donc هذا بحال قلتي شنو سميتو هذا الحليب هذا، بحال قلتي هذاك ديالنا سليم كما كنا كنسميو ولا شي حاجة، فهو هذا. نشوف الصباح اللي كنت غندير، لا ماشي هادي، فالصباح مثلا كنت عندي هادي وكنت غنجلس وغنضرب حرشه الحليب داوي قليل.